حنا les Algériens ال week-end تاعنا يسمونا رقاد، بصح حبيبنا نوضني صباح ربي. السلام عليكم. شوف جيت لهم باجا راه malgré que artiste هذا تاعنا les hommes. نوضتني يا خو. بصح ساعة وانا نستناك، شغلك كان عندي وساعة وانا نستناك. يا خو نوضتني صباح بالك ثقيل، انا انسان ثقيل. يا خويا ثقيل ثقيل كي الرايب، واش راح دير يا واش دخل الرايب؟ يا خو والله غير دوكا نسقسيك sérieux، شكون اللي عجبك انا ولا الشورت؟ صفر. انا ولا غير الشورت يا تمنى شي بنادم، انا تمنى يا رخيص. يا خو شحال عندنا poste؟ نسمع غنية. لا يجوز. نسمع غنية. لا يجوز لا يجوز. انت مونطيت لحية هكذا منها. يا خو ما تشعليش poste. يا خو عندي الشعبي، تسمع شعبي؟ نسمع شعبي يا خو، انا نغني في حديده ديكا portable. ماشي encore portable، لا لا. ها طيب وحدك ما تحشم شي. Bon سامي، غدوه ان شاء الله نطلقوا لهم الفيديو. ان شاء الله. فيديو زلزلة. هايلة. على 6 ان شاء الله. على 6 ان شاء الله تبقى l'équipe vrai زلزلة. صحيتو. 3 تاع الصباح راني داخل للدار دوكاتيك، يما راهي تستنى، مانيش عارف الا بمش بالي ولا بالبليغه تاع النيلو. في ماذا ما نحبوش انا تعيط لك في التليفون هكذا، انا داخلين.